Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien, j'espère que vous êtes en forme. Donc, معكم الأسئلة سهام fondatrice de la chaîne En Bref. واليوم اختاريت أنني نتكلم لكم en bref على واحد لو سوجي اللي حاليا شاغل بال كل طالب وطالبة surtout اللي مقبلين على لي ستاج بي اف او بيان دو بيرفكسيونمون كيقلبوا عليهم من دابا ولا d'initiation. Donc, d'après ma propre expérience, ملي كنت étudiante, بغيت أنني نشارك معكم quelques astuces اللي أنني كنت كندير باش أنني نقدر نلقى ان ستاج. دونك لا بروميير دي شوز كنت رجعت للبورت ا بورت. علاش؟ لان شفت بزاف الناس ما بقاوش كيعملوها اي دونك قلت بوركوا با سي لوبورتونيتي انني نعمل بورت ا بورت غادي تعطيني كوميم واحد لو ريزولتا اللي غادي نكون ساتيسفيت به. وهذاك الشيء اللي كان دونك وليت كنمشي غادي تقولوا لي العساس غادي يوقفك في الباب. نو، العساس يقدر يوقفك في الباب ولكن حتى انت الطريقه ديال الاجابه ديالك راه هي غادي تكون غادي تعمل الفارق. دونك انني كنت كنقول له انا عندي رونديفو مع الاخ اش، حتى هو كان كيخالوني كندخل عند الاخ اش كندخل موجده السي في ديالي عندي دي زانفو على لونتربريز. دونك انا ديجا كنبين له بلي انني انتريسي بديك لونتربريز، انتريسي بلو دومين داكتيفيتي، انتريسي بان ستاج في ان تيل او تيل بوست. يعني كنكون جمعت لي زانفورماسيون كاملين على هذيك لونتربريز ولي بوست اللي كاينين اي تو. اي دونك حتى هذاك الاخ اش ملي كيشوفني هكذاك انتريسي كنخرج من داك لونتربريز كنخرج بكونفيرماسيون. اللي حقاش ملي كنشوف راسي حاصله دونك ما غاديش نلقى ان ستاج اي تو. دونك هذيك سيتي لا سو سوليسيون بور موا. وكنكري لا ديفيرونس ما بيني وما بين واحد لوطخ كونديدا اللي كيتكونسونطرا فقط انني نصيفط في دي، يعني كنصيفط باغ ايميل او بيان باغ سيت انترنت و بارفوا ما كيشوفوش حتى هذاك الريكروتور بيان هذاك لو كادر ار اش. دونك انا بور موا ميم كنت كنكري واحد لا ديفيرونس لانني مامنه بلي ان واحد لو كونتاكت فيزيك يعني غادي يقدر يعطي لي فروي ديالو. Deuxièmement, il y a les associations. ماشي اي اسوسياسيون مي دي اسوسياسيون اللي غادي يعاونوك. دي اسوسياسيون اللي هما كيسموا بالديفلوبمون ديال لي سوفت سكيلز بالمجال المقاولاتي تو اللي فيهم باغ اكزومبل غادي تلقى واحد كادر واحد شيف دونتربريز يعني هما كيخدموا معاك في نفس لاسوسياسيون تو. يعني غادي تقدر ديفلوبي الريلاسيون ديالك معاهم بارفوا مع لي فورماتور اللي غادي تكونوا كتجيبوهم تو. اي دونك نهار اللي غادي توقف عليهم بوغ ان ستاج ما غاديش يقولوا لك لا. هنايا غادي تكون ربحتي الناس اللي هما بحال خوتك او ميم طون ربحتي الناس اللي هما يقدروا يعاونوك في حياتك. و دو تخوا دونك كنصحكم ان البروفيل ديالكم سور لينكدين تحسنوه مزيان وتحسنوا المحتوى اللي عندكم فيه باش تاتوريو بزاف ديال لي كادر اخ اش انهم يكونتاكتيوكم فيه. وهادشي اللي كان وقع لي حتى انا. يعني بزاف ديال لي كادر ار اش تواصلوا معايا سور لينكدين وبغاوني نكون معاهم في لو ستاج. مي انا كانت لا تكنيك ديال لو بورت ا بورت اللي عملتها الا ديجا جينيري سي فروي. دونك كنت بديت لو ستاج من هنايا هاد لو ميساج غادي نعطي واحد لو ميساج لي كادر ار اش هو انهم يجاوبوا لي ستوديون قبل بعدا بان موا بدو موا بتروا موا ستادير في لو موا دوكتوبر دو نوفمبر دو ديسمبر. يعني اما في موا جانفي فيفري كيكون الانسان بدا لو ستاج ديالو. دونك سي با لا بين انك تديري فقط اللي كيكون باقي ما لقاش ان ستاج. دونك مزيان ان الانسان تكون عنده كونفيرماسيون على بكري باش كيكون مطمئن على راسو. كونسيرنون لي سيت انترنت وهادشي دونك بارفوا كتصدق من بزاف ديال الناس بارفوا ما كتصدقش. دونك انا بور موا ميم ما كانوش كيصدقوا معايا. يعني ما نقدرش انني نعطي فيهم بزاف ديال لي زانفو لان بزاف ديال الناس كيكونوا كيعملوا غير د لاغناك اي تو. يعني انا بور موا ميم بور لانستون حاليا في المغرب باقي لو كونتاكت فيزيك كيعطي لي فروي ديالو. اي دونك انك تمشي وتقدم راسك وتعرف كيفاش تهضر وتبين فريمون انك باغي ديك لو ستاج باغي ديك لونتربريز راه فريمون غادي تقدر تجيب لو ستاج ديالك رابيدمون وفي الدومين اللي انت بغيتي و سي تو. دونك جو فو سويت بون كونتينياسيون و بون كوراج في لي ستاج ديالكم وان شاء الله توفقوا انكم تلقاوهم رابيدمون و سي سا. دونك ميرسي بوكو. تشاو تشاو تشاو.